رئيسا لمجلس الشعب، أول رئيس لمجلس الشعب المصري بعد عام 71، ليس من الحزب الوطني، ليس من الأغلبية، من أغلبية الحزب الوطني. من أول دستور 71 كانت الأغلبية غالبا من الحزب الوطني، أو الحزب الوطني حقيقة أسس سنة 81. لكن بسم الله الرحمن الرحيم. التابع على النظام. الحمد لله رب العالمين. المهندس سعد الكتاتني. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى كافة الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الإخوة والأخوات أعضاء هذا المجلس الموقر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السادة نواب الشعب المصري العظيم، نسجد جميعا لله شكرا على كرمه وفضله ورحمته وتوفيقه لشعب مصر في ثورته العظيمة البيضاء التي أطاحت بالنظام الفاسد واقتلعت جذور الظلم والاستبداد والفساد. ومن هنا، من على هذا المنبر، من هذه المنصة ومن هذه القاعة، نعلن للشعب المصري وللعالم أجمع أن ثورتنا مستمرة. نعلن للشعب المصري وللعالم أجمع أن ثورتنا مستمرة، ولن يهدأ لنا بال ولن تقر أعيننا حتى تستكمل الثورة كل أهدافها، فنقتص للشهداء بمحاكمات عادلة وفعالة وسريعة، ونعيد بناء مصر الجديدة، مصر الدولة الوطنية الدستورية الديمقراطية الحديثة. كم أشعر باعتزاز كبير أن أحوز ثقتكم الغالية بتكليفي لمسؤولية هذا المنصب لرئاسة مجلس الشعب المصري بعد ثورة الشعب المجيدة، وأمتن كل الامتنان لمن شرفوني بهذه الثقة، وأعتز كل الاعتزاز بزملائي الذين كان لهم رأي آخر. وهذه هي الديمقراطية التي علينا أن نحتكم إليها ونرتضي نتائجها. هذه الديمقراطية التي غابت عن هذه القاعة لعقود طويلة، وها هي ينتزعها الشعب لتصبح هذه الديمقراطية مصدر قوة وشموخ لمجلسنا الموقر. لقد فقدت مصر الكثير من أبنائها من أجل الحرية والديمقراطية والعدالة الاجتماعية والاستقرار والتنمية. ومن هنا أيها الإخوة والأخوات، نعلن أننا لن نخون دماء الشهداء أبدا. لن نخون دماء إخواننا وأخواتنا وأبنائنا وبناتنا، ولا التضحيات التي قدمها كل أبناء الوطن، ولن ننسى المصابين وجراحاتهم، بل سنعمل لأن يكون مجلسكم الموقر هو العنوان الصحيح للديمقراطية ولتحقيق كل أهداف الثورة المصرية. وأعد جميع السادة النواب أن تلتزم المنصة الحيدة والنزاهة،
وأن تزن الأمور بميزان العدالة، وأن تكفل لكل نائب حقه الدستوري وحريته الكاملة في كل ما يبديه من الآراء والأفكار تحت هذه القبة. وأنتهز هذه المناسبة لأتقدم بخالص التهنئة للشعب المصري الأصيل الذي أنجز الثورة ونجح عن جدارة في سعيه نحو الحرية والديمقراطية بممارسة فاعلة كانت موضع إشادة من العالم كله، وتم دحض كل المزاعم التي كان يرمى بها الشعب المصري زورا وبهتانا، كان يرميه بها النظام الفاسد البائد بأنه ليس مستعدا للديمقراطية بعد. وصرتم أنتم أيها النواب الأعزاء عنوان نجاح هذا الشعب في ممارسته الديمقراطية بانتخابكم لتمثيله تحت قبة هذا المجلس، فهنيئا لكم فوزكم بهذه الثقة الغالية. وخالص الشكر للجيش المصري العظيم، وخالص الشكر للجيش المصري العظيم وللمجلس الأعلى للقوات المسلحة الذي أنجز وعده، الذي وعد الشعب به أنه سيجري انتخابات يشهد بها العالم. وشهد المصريون والعالم لهذه الانتخابات رغم وجود بعض التجاوزات البسيطة، وأصبح المواطن المصري يشعر بقيمته ورأيه، بل أصبح سياسيا ماهرا لأنه استعاد الانتماء وتحول إلى مواطن مهموم بوطنه وقضاياه. وقد شاهدنا منذ تحرير مبدأ تكوين الأحزاب السياسية طفرة كبيرة في عدد الأحزاب التي تكونت وتشكلت رغم الفترة البسيطة التي حتمتها طبيعة المرحلة الانتقالية، وخرج المصريون بأعداد غير مسبوقة ليشاركوا في صنع مستقبل وطنهم. وباسمكم جميعا ومن هذه القاعة العريقة أتوجه بالشكر والتقدير للجنة القضائية العليا للانتخابات ولرجال القضاء الذين تكبدوا المشاق وانتقلوا إلى كل المقار الانتخابية يضبطون سير العملية الانتخابية بضوابط العدالة. فخالص الشكر والتقدير إلى قضاة مصر الشرفاء كما أتوجه باسمكم جميعا مرة أخرى بالشكر إلى أفراد وجنود وضباط جيش مصر العظيم الذي تحمل مع رجال الشرطة الأوفياء مسؤولية حماية العملية الانتخابية حتى خرجت بمظهرها المشرف الذي أشاد به الجميع. السادة النواب، إن مجلسنا هذا مجلس شعب الثورة المصرية يتحمل الكثير من التبعات والمهام الجسام السياسية والتشريعية والرقابية التي ستؤسس لمصر الحديثة وتصل تاريخ الوطن العريق بحاضره المشرق بعد انقطاع دام عدة عقود. ومن ثم فمصر في حاجة بالغة لتضافر كل جهود نوابها لإنجاز تبعات هذه المرحلة. إننا في حاجة لأن نتحلى بالحكمة والصبر والإرادة والتصميم، في حاجة لأن نعمل معا على تسليح الأمة بآليات التعامل مع العصر الجديد على النحو الذي يكفل لمصر مكانة تليق بتراثها الحضاري
وبقدرات شعبها العريق وبدورها الرائد الذي طالما اطلعت به في محيطها العربي والإقليمي. إننا في حاجة ماسة للتعاون مع زملائنا المنتخبون أعضاء مجلس الشورى لتشكيل الجمعية التأسيسية لصياغة الدستور بحيث تكون معبرة عن كل أطياف الشعب المصري. إننا في حاجة لأن نعمل على اقتلاع الفساد من جذوره الذي عانت منه مصر كثيرا. إننا في حاجة لإعادة النظر في حزمة كبيرة من التشريعات التي تعيد بناء مؤسسات الدولة وهياكلها الاجتماعية والاقتصادية والسياسية. إننا في حاجة إلى العمل على إعادة اكتشاف الإنسان المصري ليصبح في مقدمة المشهد الإنساني مصريا جديدا بعد الثورة. إننا في حاجة إلى بناء دولة القانون على أسس الحق والعدل والمساواة. إننا في حاجة إلى إصلاح التعليم الذي يسبب إرهاقا لا يطاق للأسر المصرية ولا يحقق الجودة التنافسية للخريجين على مستوى العالم. إننا مسؤولون عن توفير العلاج والرعاية الصحية لكل المصريين. إننا مسؤولون عن توفير حياة كريمة لكل أبناء هذا الشعب العظيم. كل هذا وغيره كثير يحتاج منا إلى جهود كبيرة وحوار مستمر بين جميع الأطراف. وأرى أن القواسم المشتركة بين كل القوى الوطنية الممثلة في هذا المجلس الموقر كبيرة جدا. فمن منا لا يعمل على إزكاء قيم الحريات وحقوق الإنسان والمواطنة والكرامة الوطنية؟ من منا لا يريد إرساء الأمن والأمان لكل المصريين؟ من منا لا يرى أهمية دفع عجلة الاقتصاد وكل جهود التنمية على كافة الأصعدة؟ من منا لا يحرص على رفع معاناة المواطن محدود الدخل وضمان العيش الكريم لجميع المصريين وتحقيق العدالة الاجتماعية وغير ذلك كثير من القواسم المشتركة الكثيرة؟ فمن الضروري أن نسلك جميعا طريق التوافق والتكامل من أجل إنجاز جميع هذه المهام وتحقيق كل مطالب الثورة وحمايتها وإنهاء العديد من الأزمات التي سببها النظام السابق الذي يحاكم الآن رموزه والمسؤولين عنه لينالوا جزاءهم العادل على جرائمهم في حق هذا الشعب العظيم. وسوف تستمر المحاكمات لكل بقايا وأذناب ذلك النظام الفاسد. وأود أن أنوه بأننا سنسير في إنجاز مسؤوليتنا وفق القواعد والأعراف الدستورية التي لا خلاف عليها في أهميتها لتسيير شؤون مجلس الشعب. وسيحكم أداؤنا أحكام اللائحة الداخلية الحالية للمجلس، نطبق كل ما يتفق فيها مع أحكام الإعلان الدستوري، ونطبق ما فيها من أحكام أخرى لا تتعارض مع الإعلان الدستوري، ونعدل منها وفق إجراءات دستورية وقانونية صريحة ما نراه في حاجة إلى تعديل. وأؤكد أننا نحترم حرية الرأي والرأي الآخر، فهذا أهم مضامين الديمقراطية. وأرجو أن تعبر حواراتنا
ومناقشاتنا عن عمق حضارتنا نترفع عن الأهواء ونتجنب الانسياق وراء الانفعالات التي تطيش بحكمة العقول، ونتغيى صالح الوطن في كل قراراتنا ومناقشاتنا. إننا مطالبون بالوفاء لشهداء الثورة ومصابيها، ولكل التضحيات التي بذلت من أجلها لتحقيق طموحات شعب مصر في الحرية والتقدم والازدهار ورعاية مصالح الجماهير. مطالبون بتقديم رؤانا للمساهمة في حل المشكلات العامة والمحلية والفردية. إننا تحملنا الأمانة مختارين، فعلينا ألا ننام مطمئنين حتى نعطي كل ذي حق حقه. إن هذه المرحلة الدقيقة التي تشكل فيها مجلسكم الموقر تجعله مجلسا فريدا في مهامه وتبعاته ومسؤولياته، تحتم علينا أن نمد جسور التعاون المخلص مع كل القوى الوطنية، التعاون المخلص مع الحكومة الحالية والقادمة لإنعاش الاقتصاد المصري والسيطرة على عجز الموازنة، التعاون من أجل استعادة ثقة المواطن في مؤسسات الدولة، والتأكيد على أنها تعمل لصالحه هو وليس لصالح عصابة معينة أو مجموعة محدودة من أصحاب المصالح. علينا أن نعي كل أولويات العمل الوطني في هذه المرحلة الهامة من تاريخ الوطن. السادة النواب الموقرون، إن ثقتكم الغالية التي شرفتموني بها لرئاسة هذا المجلس الموقر طوقت عنقي بمسؤولية كبيرة لا يوفي بها إلا أن أكون عند حسن ظن الجميع في إدارة شؤون المجلس في إطار احترام الدستور والقانون واللائحة. لا يوفي بها إلا أن أعمل على تعميق الممارسة الديمقراطية وإعطاء جميع الهيئات البرلمانية حقها في التعبير عن آرائها وأفكارها بحرية كاملة. لا يوفي بها إلا الحفاظ على حسن إدارة وقت المجلس، ولا يوفي بها إلا ضبط المناقشات في إطار ما هو معروض على المجلس من أعمال بغية الوصول إلى القرار السليم الذي يعبر عن نبض الشارع المصري وطموحاته. أيها الزملاء والزميلات أعضاء مجلس الشعب، ونحن في هذه اللحظة التاريخية التي نبدأ فيها أعمال دور انعقاد جديد لبرلمان ما بعد الثورة، نطمح أن يمثل فجر أمل جديد طالما انتظرته مصر لعقود مضت. إننا في حاجة لبذل الجهد المخلص المتفاني من أجل خير وإسعاد شعب مصر الذي حملنا أمانة ومسؤولية التعبير عنه، ونرفع مصلحته الوطنية فوق كل اعتبار يساعدنا على هذا المناخ الديمقراطي الحقيقي الذي رسخت له ثورة مصر المجيدة. السادة النواب، كل التحية والتقدير لكم جميعا، وأجدد تهنئتي لكم بفوزكم بثقة الشعب، وشمروا عن ساعدكم لمتابعة ما ينتظركم من مهام برلمانية كبيرة، ونسأل الله العلي القدير أن يوفقنا لما فيه خير مصر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.